رمضان كريم. الله اكرم. تصوم وتفطر على خير. أجي كمان ما بتعرف ترد. ما اقدر ما اقدر. هسه تخليك من ده، انا المغرب بازم 200. أجي المغرب بازل المغرب. اليوم ده لازم نكسر اليوم ده بالتلفزيون. احضر لي مصارعة لكم فيلم كده عشان اليوم ده ينتهي. When it comes to Goldberg, 6 دقوا seconds. دقوا يا دقوا. بدك شنو يدقك الجين ده؟ أسي كان جيت دقيت معاي التوم ده ما كان أحسن؟ الدكتور بعرفه، انا بعرفه ده الدكتور، لكن جينا نتعلم الدق ده والله فجأة فجأة اندرتيكر يا دق يا غير كده. انا ذاته صايم يا اخي. بعدين كده بعدين دق لك التوم ده بالراحة. وده صيام شنو ليك؟ لا صلاة يا كافي البلع، صيامك ده جوع وعطش ساي. الدور لسه ما زين، انت بتقول خايفة نتعلم المصارعة دي نيجي نطبقها فيك. ما مشكلة، نشوف المسلسل دي. قلت لك لقمة على السريع. اوه شو هالريحة الطيبة، هي كتير يا جوعان. قومي الطحالنا التلفزيون ده فت قاعدة لا صلاة. هسي الزمن القاعدة في التلفزيون ده لو كان قرأت لك جزء بتاع قرآن ساي ما كان أحسن؟ هاي قايم قايم، بس زمن الفاصل بس دقيقة. والله ما شفت مهند خان ده ما كان كيف حدث مرتين والله دبل يا والله ما كان مرتين ودار يجيب لهم الثالثة ذات تسكن معه ما كان يا دبل والله ده الدبل ذاته. أجي أتاري المسلسلات بتعلمك الدبل. ها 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 هاي عاد الليلة ما وقعت معاي تدبل في منو؟ وجع ارفع الطاقية دي. اكيد عم تمزح، هذا الحكي مو.